شنو وين اليوم؟ ها؟ على باب الله؟ لا والله، راح اجيب ريوق للبيت. ها. اي والله. شنو هاي؟ شو من جراج راح تجيب لهم تايرات اليوم؟ لا، الطيب المحترم. تعال شوف الفرع مالنا، شوف. نعم. مجاري كلها طاق. احنا نرجع وياك المجاري، تروح انت للصمون، ها نحيره. انا متخدم، اشوفك. العفو. الفرع، اشوفك الفرع. ها نروح للفرع. كيف؟ ابو من قلت لي؟ ابو رضا خادمه. هاي من هناك؟ اي، هاي من. هاي الدربونه؟ اي. والله اخذ لنا الدربونه، اخذ الدربونه، ايه اخذ الدربونه. ابو من قلت لي؟ ابو رضا. ابو رضا، شو ما طاق المجاري. سلام. سلام ورحمة الله. هذا. تعال. يوسف هذا. تعال يوسف ابنك. تعال يوسف، تعال. لا. لا. لا، بالفرع. تعال بس. ها، يلا روحوا تعال. يلا. روحوا تعال، ماخذ بيض على ما يوصله، على ما يسلقونه. دبس ولك شنو شو اسمه يوسف؟ ابو قاعد يوسف. دبس تاكل دبس بالشهر الخامس، ها؟ قارنا اول الولد يصور. لا لا، ما نريد نطلع وجهك لان منشول منشول، المنشور يقول ما يطلع بالتلفزيون يستحي. لا لا. ها. اطلع السيارة. لا. اطلع. لا، الولد يصور. مشكور، وانت ما تروح تجيب صمون؟ الله يخليك استاذ، اطلع على ولد. بعد بطلت؟ يلا في امان الله.